لقد طفح الكيل. كرة القدم فيها السبان، كرة القدم فيها الضغط. اللي ما قادرش على الضغط وما قادرش على الغوت يمشي يحط هذاك التوني ويمشي يريح الارض. اولا هذاك الجول بن عبيد شي واحد يجلسو، حبسو شي واحد اخر، راه عارف اش تنقول انايا، يتفلاف علينا. كنتمنى من ربي ما تشوفش coupe du monde، قسما بالرب انت لا تمثل الوداد. عندك اختلاف مع الرئيس منك ليه. اللي ما عندوش النفس على الوداد ما نشجعوش انايا. كاين لا كره لا والو، كاين التخربيق والتزربيق وكاين التهاون وكاين قلة الادب مع قميص نادي الوداد الرياضي، وكاين قلة العفة مع قميص نادي الوداد الرياضي. نراه واخا نخسر 70,000 ماتش ديما وداد، ولكن نتوما اعدائي كلاعبين، اعدائي كمسيرين، كلكم بدون استثناء. ملي كتكون الخسارة ما يجيش بنادم يخرج ويبدا لا هذا مزيان. شكون اللي مزيان؟ فينا هما اللي سبوني على الاميرات، فينا هما اللي سبوني على الواسطي. واش الوافي يلعب كره؟ الرب العالي بارك الله على السي بن شريفه تتا، كلكم فحال فحال كتجيو كتبداو تصنتوا للتعليمات ديال الرئيس. هذيك التشكيلة داخل بها والتركات قاد والرب العالي ويا قوم و4-4-2.